نقدم لكم الدكتور شيشوان اللي قلت لكم عليه، مبعوث من الوكالة الصينية لل flashage chinois. باينة باينة بلي chinois، باينه. مرحبا بك. 你们好。 قال لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 你们好، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صغيرة في اللغة تاعهم. واش يكون هذا؟ شنوي؟ هذا خالتي بوعلام spécialiste كبير، يفلاشي العباد، جبتوه باش يفلاشي ارزقي. فلاشيه؟ وعلاش رزقي ولا démo؟ فرحة وهموم عيشها في الحياة، ساعات ما تخافي ومرات تتهمي، معاهم ديما زاهيين، هادي جميع family. فلاشيه؟ وعلاش رزقي ولا démo؟ واش بغيتو تحكموا به؟ خالتي بوعلام، يسمى رزقي وليدي جايبها غير رقاد، يسمى حنا تحيرنا عليه وعلى المستقبل تاعو. يما مسلمين ومكتفين، مالا قولوا لي راهو مسكون، هكذا نديه للبلاد عند ولاد حدا يديروا له حجاب. يدير على بليس كيف يا مراة، كيف رزقي يدير حجاب على بليس بوعلام. يا بابا حجاب حجاب خالتي بوعلام. ها خويا رزقي راهو مريض، لازم يداوى تاع الصح ماشي بالشعوذه. هذا هاي الهضرة. 我们公司是专门从事人脑程序在编和指导的公司。 فهمتوا؟ شوية. خدمتو يعاود يبروغرامي مخ تاع البنادم scientifiquement كيما تحبوا نتوما، قادر يرجع ارزقي يرقد زوج سوايع في النهار. ايه يديرها. هذه la science-fiction. كيما راك تشوفوا هذا الكاتالوج هذا فيه كلش من la base les options، نتوما ودراهمكم. عندك هذا الموديل، هذا الموديل هذايا يرجع البنادم ينوض على 5 تاع الصباح، انا عم وما يعياش كامل. مليحة تاع 5، مليحة هذه. بيدرو خويا، حنا ماذا بينا رزقي وليدي يرجع يخدم، بصح قيس روحو يعني ماشي بزاف. كاين هذا الموديل هذا هو رخيص فيهم كامل، معناتها قادر يرجع ارزقي ينوض على 7 تاع الصباح ويروح يخدم. هذه مليحة تاع 7، مليحة تساعدنا. ها 不过这种模式不能保证他的工作效果。 شو واش قال لهم؟ صح قال لكم صح ارزقي ينوض الصباح على 7 يروح يخدم، بصح الخدمة c'est pas sûr. ودي يقول له، قول له يفرج ربي، قول له يفرج ربي. بصح مليحة انا هذه، مليحة ساعدتني هذه خير. هذه القضية قضية مجتمع، معناتها قال لكم نتعاونوا هكذا باش نخرجوا ارزقي من النوم العميق. صح. بصح واش يقول لكم ديروه. ايه معلم، قول له ما تكسرش راسك، واش تقولنا ديرو نديرو، انا المهم نشوف ارزقي وليدي كيما الناس. ان شاء الله. 我们明天早上见面的时间是5点钟。 ايه قال لكم على 5 غدوه. قول له ما كان حتى مشكل، هذيك انا كنت كيما جيت من الخدمة وانت ثاني واش ديك شي حاجة باش ياكلها. الجمعي غدوه على 5 تاع الصباح، معناتها قبل ما تروح تخدم. ايه نعست. 大家早上好。 قال لكم صباح الخير عليكم. صباح الخير. 今天我们请 Bitro 教你们怎样练太极。 لا بأس الحمد لله. ما قالكمش ولا راكم ملاح، قال لكم بلي انا اللي عندي لكم طيشي. خوك بات ليلة مع شنو صباحي تشيك شونغي. بيترو请吧。 تشي هيا سقموا راكم. وشنو نبقى واقفين على رجل وحده كيما الارج؟ خالتي بوعلام اذا عييتي روحي الرجل الاخرى. هادي تعيش ماشي لعب. وعلاش رانا نديرو هكذا؟ باش تستقبل نهارك ناشط سامي. شو ناشطة انا déjà انا عييت. 不许说话。 قالكم سكتوا. ساره بنتي، انا déjà رجلي بدات تنمل على بالك. يا بابا ما كاين والو، واش بيك هكا؟ رخي روحك دوك تشوف كاش يبدا يمشي الدم. 请不要讲话。 قال لك اخدم واغلق. ما نظنش قال لك هكذا. شنو مربيين خاطيهم العنف. بترو، رزقي在哪儿؟ ها؟ أو وراه رزقي؟ قال لي راني جاية. ما نظنش يجي على 5 هو تاع الصباح. اذا حبيتوا انتم طلعوا له، واذا استقبلكم. رزقي رزقي، هيا نوض. أوه. هيا رزقي نوض، هيا نوض. ما تخافش، ما تخلعش. مانيش مخلوع، مانيش مخلوع. شكون هذا؟ هذا الدكتور شيشوان، ها باش نرو نديرو service. حب ي analyser مخك، هذا ما كان. 你好。 ترونديلو service بمخي. شوف دكتور شيشوان m'intéressé بزاف على مخك، حب يعرف منك تجيب هاد التفلسيف والرقاد و شكون قالوا عليا؟ شكون قالوا عليك؟ انايا تعرف خالك la Chine بيكات بزنيز و... هيا خليه يخدم. لا ما يسالك والو. 病毒。 病毒ما عندكش antivirus. 没有别的办法，只有格式化了。 واش غير الخير؟ والو والو، صاب عندك les virus برك، دوك informatique برك. برك. 我看来要删除他所有的信息。 تفاصيلو كامل les données. تعمل les données تاعي. ايوا واش les données اللي عندك نتايا؟ شوف الدكتور راح يفاسيك formater لك كاع وي placer لك programme جديد هكذا باش غدوه على 7 تاع الصباح تروح تخدم. واش بيك؟ تولي جديد W غير كيما خرجت من la maison. شنو نقول له؟ نقول له installer les programmes تاع باش نولي مدير، تاع ما كان بكري نحب نكون مدير. 我已完成了中文的下载程序。 ها télécharger كاع اللغة الصينية. 中国有句谚语：“江山易改，本性难移。” أن تغير مجرى النهر أسهل من أن تغير الإنسان، مثل صيني. أجا فهمتها déjà. 看来我只有用武器来对付他了。 بسلاحي تحاربني بسلاحي، خسارة عليك دكتور، خسارة عليك. ما قدرتش ناكل بهذا مطارق انا، زيد ما كاش الخبز و حبه روز ما قدرتش نرفدها، بعد انا عام باه ناكل هنايا ولا. Bon c'est vrai نكبروا بالضيف، بصح نقول لك صح انا توحشت المقرفه. سهلة بابا ما تقلقش. شوف هكذا ترفد المطارق وهكذا باش تاكل. صح بنتي، اللي هكذا مالك زيدي كملي خيرك بنتي وكلي بابا، parce que بابا راهو ميت بالشر. سامي عيب عيب، ماشي بيديك، عندنا الضياف. خليه خليه، كاين شي ناس ياكلوا بعينيهم، ما شتيهمش هذو، ما هضرتيش معاهم. 不许说话，吃饭时不许说话。 هما كي ياكلوا ما يهضروش باش يعرفوا راهي هابطة. ونحطيه. سامي تجي تاكل بيديك تطلع ترقد، ها فهمت؟ مريم خلي الجوع. قال لكم سكتوا. إيه فهمنا واش معناتها سكتوا بالشنويه، ياك علمها لنا في ذيك تاع الطيش. ودوك علاش راكم تشكوا هكا يرحم باباكم؟ سكتوا شوية، بهدلتونا مع السيد. ماما راكي روعه، راكي quatre saisons، راكي numérique، راكي تباني مرض جاكي شان. شحال؟ ها؟ شحال؟ 20,000. علاه؟ انا بالسيف باش تاقلمت مع ال bouillon، اما bouillon دوكا جايبت لي روز، انا روز ماما عباك بلي انا ما نحملوش. على بالك ما عندك وين تروح، خاطش هاد الشيء كامل دايرينه على جالك. على جالي ما كاش خارجه. ما فهمتش انا على راكم دايرين حاله هكذا مكبرين الحالة، وهي ما كان والو، حاجة سهلة يا اخي. المشكل في انا. ايه صح، والحل في انا. لا حول ولا قوة الا كيما راكم تشوفوا رزقي مقيوس بزاف، كما قال لي الدكتور تشيتوان تكلم لي في الموضوع، بصح قال لي demanda ي attaquer المرحلة الثانية. اوه علاه، واش به وليدي؟ واش عنده؟ ها واش عنده؟ ها دكتور تشيتوان تشي شنو راح يديروا لنا السينما تاع الحيط؟ خالتي بوعلام شاريت من الواقع. خالتي بوعلام هادو فكروني كيما كي كنت étudiante كنا نقراو هكا. بيدرو واش هذا؟ بابا هذا مخ، ما عرفتوش؟ إيه على بالي مخ، على بالي بتاع المخ تاع من هذا المخ؟ المخ تاع رزقي. اسمح لي، كبير المخ هذا، انا راس وليدي صغير انا. لا واش قلتي مريم؟ على بالك انا راني مقلقة، راني خايفة. واش راح يقولنا هذا الدكتور تشيتوان؟ انا خايفة كش ما رزقي وليدي عنده حاجة بعيد الشر ماشي مليحة. مريم اسكتي شوية، خلي الدكتور تشيتوان يشرح لنا الوضعية. تفضل تشي. 如果普通人用大脑的1/10，那么رزق只用了1%。 1%؟ 1%. 1%. 1%. بابا واش هي؟ حبس ما تخلعنيش بيدرو. واش قال؟ ها؟ قال لكم بلي البنادم normal يقدر يستعمل 10% من مخو، بصح رزقي يستعمل 1%. تسمى انا مخ وليدي حاكم بلاصة باطل في راسو ولا كيفاه؟ خالتي بوعلام شحال تستعملي pourcentage من مخك؟ انا بالسلامة يديا، اما مخي ما على باليش بيه يا اخي، تخ بلا مخ. سامي نعد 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 يدي اختك وش. 这个区域最具充满活力的，有各种不同的想法都在这里，名士警句都储存在这里，这属于是亚里士多德。 الكمية هذيك اللي زعما تخدم لقى فيها معمرة بالأمثال والحكم تاع أرسطوط والفلاسفة هذوك. مخ رزقي يوزن الذهب يا محاينكم من دور، إذا يعرف كيفاش يستغلوه. إن شاء الله إن شاء الله يا رب. في ظروف أخرى رزقي قادر يولي حاجة كبيرة، لاخاطرش مخو جديد digital يشعل W. احنا غلطنا دوكا كي زاد هنا في الدار، ها؟ غلطنا. هايا ودوكا واش خممتو؟ تقدروا تزيدوا له شوية، تكلوا على ربي. معلوم نزيدوا له الجمعي، لازم تزيد له على خاطر هذا مستقبل ولدك الجمعي، ما تخليش يروح هكذاك. ها؟ انا ماذا بيا انا investi في وليدي، ماذا بيا. وحسب ما قال لك يا اخي، قال لك مخو شغل ذهب، ها؟ تسمى mine d'or ولا كيفاه؟ احنا نزيدوا له شوية ونشوفوا. بابا انا scientifiquement نعاونك. و dramatiquement. رزقي واش مليح الروز عجبكم؟ 晚上好。 عليكم السلام. 彼得，看来我们要给他洗脑了。 واش خالو صاحبك ما عجبتوش عقليتي؟ يا رزقي دير فيا confiance، ما راح يدير لك والو. حاجة خفيفة برك، lavage cerveau برك. برك تما يغسل لي مخي. 中国有句谚语说：“少壮不努力，老大徒伤悲啊。” هكذا ان لم تعمل بجد تندم في شيخوختك. يا خويا كي نلحقوا للشيخوخه ربي يدير لها الف طريق. 看来让我们单独的跟他待一会儿，好吗？ غير شما علاش؟ هو ما تفهموش عليها، هذا projet ديالي، جبتك تفلاشي رزقي هكذا ولا تحكم نفلاشي كامل les chambres تاعنا ودوك تقول لي خرج. بيدرو قال لك خرج خرج، قال عنده هضره معايا راس راس. 请你出去，彼得。 راس راس صح، اشفع عليها واخواتي جونيده. 中国有谚语说：“积少成多。” قطرة على قطرة تصبح غدير. حنا عندنا شاب بلال واش يقول؟ يقول لك درجة درجة إلا بغيت تربح عندك غير طيح أو تقدر غير ريح. 还有一句谚语说：“十年树木，百年育人。” كاين زراعة الأشجار نحتاج لها 10 سنوات، وكاين زراعة الناس نحتاج لها 100 سنة. فهمت؟ أنا قريت وحدي باللي الشغل المليح يطول، كل عطلة فيها خير. 补充你的无知是丰富你知识的最好途径。 التعرف على جهلك هو جزء مهم في المعرفة. شوف خويا تيتوان، اللي يفهم بزاف يموت بالزعاف اخويا، وكالمي روحك خاطر راك énergie نحي جاكيطه slow down. 你不知道吗？一寸光阴一寸金呐。 الوقت كالسيف ان لم تقطعه قطعك. يا خو شوف تيتوان، انتوما عندكم ساعة بصح ما عندكمش الوقت. انا عنديش ساعة بصح عندي الوقت، عندي كاع الوقت، انا complet وقت. 你这叫白日做梦。 الايمان بالاحلام يجعل من الحياة نوم طويل. ما على بالكش باللي الهموم دواها النوم. ايوا خويا تيتوان، شوية قتلتنا بالموسيقى تاع بيم بام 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 بام، وشوية عمر الزاهي، شوية عميمر، خصني نعناع انا خطيبك. دو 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 دير نني خو، دير نني، قتلت روحك بالخدمة باطل. العقد رقد ما عند بالعين صباح ويخدم. ماما دوكا نديرو طايشي وحدنا، وين راهو تيتوان؟ بنتي خدمي sérieux، شنو هكا يعسوا على بالك؟ هما يشوفوك وانت ما تشوفيهمش بنتي. صح bien sûr. ايه بس حمالف هو الاول، بالك مازالو راقد. تبع بولو ياك شنو وين نوضو بكري وليدي، فما مازال راقد. انا بس نعيا. صبري بنتي صبري صبري يا بنتي، هذا كامل على جال خوك رزقي السبعة تاعنا. نقول لك عفسه، قال لك مول العقل فيه راحة والراس فيه الميزان. نزيد لك وحده روعه ليك هذه، قال لك يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي. لا مريم هذاك ماشي تشيتشوان اللي راه مع رزقي، هو بالذات والصفات تبدل ماما، mais changement radical وتشبهنا. صح، عينيه برك ما تبدلوش. الجمعي تيتوان هذا واش صرالو؟ قولي لي رزقي واش دار تيتوان نجاوبك. oui رزقي تيتوان ولا صاحبك؟ وفرات رزقي صاحبي. ماما ماني فاهمه والو. كيف ما فهمتي والو بنتي؟ علاش شو يهضر بالشنويه؟ جمعي على بالك واش قال ارسطو يا شريكي؟ شريكي احييني اليوم واقتلي غدوه. الله رزقي فلاشيتو. ايوا. هذا عميمرة؟ ها؟ عميمرة؟ عميمرة. الله يخليك، جيب لنا واحد حسناوي. تعرفوا؟ تيتوان جمعي. واش او مليح مقنين مزيان. راحوا زيه اليوم. او راه ماشي. من بعد تسمع لك وحده مهبوله تاع الباجي على المقنين. وين رايحة يا لاله؟ ها؟ وين رايحة؟ راني رايحة نشري. لا لا لا، شفتي شحال الساعة؟ عندك خو كبير، دخلي دخلي. تروح كابو وقهوة من عندي يا اخويا. خلاص شي مرة. بارك سامي، ما تخش روحك. ها؟ يدخلوني في الستة حسبوني شي وين اليوم ما تفرش. خلاص يا شيبان. ما يعطوناش شفيقة بعد لقاء شريكي. هم رايحين يعاودوه، بس ال problème شفيقة تودرت. أي مسكين، ما زدليش. ما زدلكش. شيبان. نعم. احنا علاش نخدموا؟ باش ناكلوا خو. ولو كان ما نخدموش؟ ناكلوا. شفت اللي خلق ما يضيع. صح كاينه. ايوا. ودوك وين راهو؟ في الحومه يلعب ماتش مع سامي. يلعب لي مع تيتوان. بدنا نقعدوا هكا واش نديروا؟ على بالك ملي رحت زاد عليه الحال. ها هو لازم نروح نجيب فاميلتو، بالك يستعقل بزاف. جبنا باش يعلمنا الطايشي، نرجعوا عند حمان حراشي. محاجب هايلين خالتي بوعلام، يعطيك الصحة. بصحتك، درتهم بالشحمة. هكذاك بوعلام، دوك على بالك دوك ديري له déchirure لداخل l'estomac تاعو، السيد ماشي موالف دوك الماكلة هذه، حبيتو كتليه ولا وشنو؟ جمعي، أرى هريسة على يدك. الهريسة الله أكبر. سارة، أعطي لها هريسة الفوق. يعطيك الصحة. يسلمك. شيبان شيبان. نعم. تحب الرز with chopsticks؟ لا لا لا، صحيت. نموت على الشطاطح بزلوف بركوكس. والرز؟ لا لا، كره الرز. في الماكلة لا أستحي. فكرني في ذاك اللي ما يستحيش. تيشوان، غدوة 5 تاع الصباح تايتشي، واش رايك؟ ما كان لا. ما كان لا. مليح؟ كان لا. سي des formes كامل. رزقي، راك تشوف وين توصلنا؟ وين نوصلوا؟ ماكش تشوف السيد كيف راهو الخلقة تاعو قاعد بدلت، ماشي انت تقول محبوب الواد تاع قصبه تاع الجزائر القديمة، ها؟ دوك هذا السيد عباك يشوفوهم عليه ما يعرفوهش، هذا قاعد تاع رزقي. هو حب الثقافة تاعنا، عجبته الثقافة تاعنا. حاجب ثقافة. Bien sûr. المحاجب مصنفة ضمن التراث المادي. الله يهدي ما خلق. تشيشوان. شوف خويا، دوك راني نشوف فيك راح تولي تشيشوان تاع الصح على بالك. ها؟ يعني ماذا بيا دير عقلك في راسك. تفكرتش البلاد. يا بابا ماما. بس أني راني هايل معاكم. الله أكبر. راني أنتيك. أو أنتيك. بعدين ما تنساش شنو غدوة يرحم الشيخ. ميتة. عمالي واقيلا ورايح غدوة إن شاء الله. وعلاه راهو قاعد على قلبك. شيبان راك رايح؟ شيبان غدوة ما تفرش. قال لك غدوه ما تفراش. ما تفراش. تسمى رايحين يعرضوا له واقيلا بالزرناجيه اللي عندهم. ايوه. جمعي جيت. لا انا برا. شوف هي دخلت يا مريم. واش خبر على تيتوان؟ لو كان نقول لك يا بابا تيتوان وين راح؟ وين؟ يطلع لك ال moral، يطلع لك ال moral. وين راح؟ وين؟ بنتي قولوا لي راح. الحمد لله يا سيدي، الحمد لله. هضروا direct. شوفي شكون؟ واش؟ والو. هضروا، هذه شكون؟ شميشه مرت تيتوان جات تحوس على رجلها. راجلها راح، راجلها. 四川。 بالك تكونوا اختلفتوا في الطريق برا، فهموها. تشيتا ميشا وسمع. قالت هيا جبدوه شنويه. منين جبتوا راجلها؟ راجلها. قولها بالعربية، راجلك راح مع خالتي. قولها تريح وتشرب حاجة وما تقلقش روحها خلاص. ساره. Bon جوزيها ديري لها شوية شراك ولا لا تاي. ديري كنتي اللي طلع ال moral بنتي. انا كنت حابة نقول لك باللي طلع السكر وماما ما حبتش. تعليق طرا طرا طرا. سخان. هاي تقول لك منين هاد الحوايج هاد؟ واش ريكي؟ فرشيها؟ ايوا. Bye bye ماما. بسلامة بنتي. سامي ادي اختك واستناني في الطوموبيل. سامحوني راني غلط في العنوان. ما راكش غلط. وعلاش جيت؟ قاعدة. جمعي؟ جمعي قريب ما عقلتكش شامحينك. ها جيت باش توصلني كيما العادة. قاعدة شنوي وتبعتني.